المكنسة الكهربائية. أترقصون؟ هذا ممتع. ووهو! هيا دو، تعالي وارقصي معنا. مهلا يالا، سأنظف هنا أولا وكذلك هنا وهنا أيضا. إن هذا ممل جدا. الشقلبة ممتعة. العلوم ممتعة أيضا. وكنس الأرض. كنس الأرض ليس ممتعا. غير صحيح، المكنسة الكهربائية ممتعة جدا. ماذا تعني المكنسة الكهربائية؟ لدي فكرة. لنؤلف أغنية عن المكنسة الكهربائية. يمكنني فعلها. تعالوا لنغني ونفرح ونكتشف ونمرح. يراودني في ذهني سؤال، ما اسم هذا الشيء في كل الأحوال؟ ينطلق في أي اتجاه، يزيل الغبار ولا يأبى. ما اسم هذا الشيء؟ قولوا لي. خرطومه طويل، ساعدوني. هيا بسرعة، إنه فيل. تنظيفه أيضا جميل. نتعاون كلنا مع مكنسة الكهرباء. سننظف غرفنا ونرقص معها في الأجواء. مع المكنسة نسافر لرؤية القمر في الفضاء. بسرعة الصاروخ نعلو نغادر، نجوب الأرض في السماء. إن شعرتم بالملل، المكنسة هي الحل. اربطوا الأحزمة للسباق، حان وقت الانطلاق. نتعاون كلنا مع مكنسة الكهرباء. سننظف غرفنا ونرقص معها في الأجواء. نتعاون كلنا مع مكنسة الكهرباء. سننظف غرفنا ونرقص معها في الأجواء. نتعاون كلنا مع مكنسة الكهرباء. سننظف غرفنا ونرقص معها في الأجواء. جميلة. دو، أعطني إياها. علميني كيف أمسكها. أوه، بقي خيط. لا، أعطني إياها. دو، أيمكنني تجربتها؟ إنها كمرشة المياه لكنها تفعل العكس. سي
المكان نظيف. دو، لقد أحببت هذه اللعبة. سي. وأنا أيضاً. التنظيف ممتع حقاً. لدي فكرة، لنرمي الأوساخ وننظف المكان مجدداً. من الأفضل أن نرقص جميعاً. هلموا يا أصحاب لنعزف الألحان. المكنسة الكهربائية. الحقيبة. دور لا، دور لا. أمسكيني. سي. لا، أمسكيني. سي. حركة بهلوانية. إن انتهيت من اللعب بالمكعبات فعليك ترتيبها. دعني أساعد. سي. هاي، لنلعب بالكرة بدلاً من ذلك. هذا ليس منصفاً أبداً. ما تريدين؟ أمسك. هوب. سي. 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 سي، لنرتب المكعبات أولاً ثم سنلعب مع الآخرين. سي. لن ينجح هذا. يجب وضع المكعبات في منزلها. سي، لنضع جميع المكعبات في هذه الشاحنة الصغيرة الجميلة. سي. أوه لا لا. رائع. ليست شاحنة صغيرة بل حقيبة. ما الفائدة من الحقيبة يا ميمي؟ مثلاً لآخذها في نزهة. سي. سي. تعالوا لنغني ونفرح ونكتشف ونمرح. حقيبة كبيرة وتضم طبلي الجميل والضخم، فيها حفل وطائرات، ألعاب كثيرة وكرات. إنها تعيننا، تضم أشياءنا. ماذا نخفي داخلها؟ ما مدى اتساعها؟ في حقيبة سعادتي أجوب فيها عالمي، في فضائها تأخذني وبحب تغمرني. إنها تعيننا، تضم أشياءنا. ماذا نخفي داخلها؟ ما مدى اتساعها؟ إنها تعيننا، تضم أشياءنا. ماذا نخفي داخلها؟ ما مدى اتساعها؟
يا لها من حقيبة. يمكن استخدام الحقيبة لأي شيء حتى كشاحنة صغيرة. لكن هذه الشاحنة الصغيرة تفتقد شيئاً. ها هو، أصبحت شاحنة رياضية صغيرة، والآن سننقل المكعبات بسرعة كبيرة. سي هاي! أي هلموا يا أصحاب لنعزف الألحان. الحقيبة. سنلعب لعبة المطاردة الآن. أنا المطاردة. أكلوا. ماذا سأطهو يا ترى؟ المربى صعب والحساء جاهز. أوه، وجدت وصفة. سوف أعد سلطة أزرار. ما الذي تفعله يا ري؟ أنا أعد سلطة الأزرار. أوه، السلطة؟ ما هذه؟ السلطة هي خليط من المكونات في طبق واحد. كم هذا رائع! علمني كيف أعد السلطة. هذا سهل. علينا خلط زرين أحمرين مع زرين أخضرين. أوه لا لا، الطبخ مسل جداً. هاي ركزي علينا أن ننفذ الوصفة بدقة. والآن نضيف زرين أصفرين وآخرين أزرقين. زران أصفران وآخران أزرقان. لقد فهمت. هل تتسابقان هنا يا لا؟ أريد المشاركة. سأسبقكما بالتأكيد. لا نتسابق، بل إننا نعد سلطة الأزرار. لماذا تركضان؟ هل تهرب الأزرار منكما؟ لا، لكن الأزرار موجودة في الأعلى ونحن نطهو هنا في الأسفل. نحن يجب علينا أن نخلط الأزرار كما تقول الوصفة تماماً. أوه، أرهقني الطبخ كثيراً. الطبخ هكذا صعب جدا. وجدتها. سي الصغير، سأريك طريقة للعب بالدلو. سي. رائع يافا، كيف لم يخطر لي هذا؟ هيا بنا لنلهو بهذا الدلو أكثر يا أصدقاء. تعالوا لنغني ونفرح ونكتشف ونمرح. أسبحوا بأمواج البحر، لو امتلأ أو زاد دلوي، مهما ازدادت فيه الأوزان أو تغيرت الألوان. نضع أزهارنا في الدلو، نملأه بما نريد. إن كان ماء أو شيئا حلم، لن نخشى أي جديد. ننزل أسفل التل، ندور مثل البلبل، نأخذ معنا الدلو إلى أي مكان.
وملئه بالثلوج واعتلاء أعلى المروج يتسع كل الأشكال بلاستيكا أو معدني نضع فيه الصحون نضع فيه الملاعق نذهب فيه بنزهة نشعر معه بالفرحة ننزل أسفل التل ندور مثل البلبل نأخذ معنا الدلو إلى أي مكان لا، أمسكا بالأزرار. أوه لا، ما هذا يا فا؟ علقنا الدلو على الحبل ويمكننا الآن نقل المكونات من أحد جوانب المطبخ إلى الجانب الآخر وبسرعة. شكراً يا دو. حسناً. أجل، سلطة الأزرار جاهزة. أنتما رائعان حقاً يا ري ولا. وكذلك فا. فقد صنع لنا دلواً لنقل الأغراض. حسناً، الفضل يعود للدلو. انتباه، لدينا مسافر هنا. هلموا يا أصحاب لنعزف الألحان. الدلو. المجرفة. هيا بنا يا فا. أنا متحمسة، كما أنني متشوقة لرؤية فرحة مي بزهرتها الجديدة. ستفرح بها طبعاً. زينة جميلة. ما رأيكم؟ ها؟ ها؟ أوه، ما هذا؟ ليست لدي أي فكرة عنها. أوه، يجب أن نمسك بتلك الزهرة. أين نضع الزهرة يا لا؟ ربما إلى اليسار، لا، ربما إلى اليمين. سنزرعها هنا. فهمت، لم تكن الزهرة تركض، أنت من يحركها. أجل، لكن كيف سنزرعها؟ أوه، استخدموا مضربي لزراعتها. لا يا صول، لا يمكننا، فهو مليء بالثقوب. لنستخدم العدسة المكبرة. نريد زراعة الزهرة يا لا، وليس النظر إليها بتمعن. يلزمنا شيء آخر. انظروا ماذا لدي هنا، أليست جميلة؟ إنها جديدة. أوه لا، إنها مجرفة. يا لها من طريقة سهلة وسريعة للزراعة. مي، لدينا مفاجأة لك. أوه، هذه لي؟ يا لها من زهرة جميلة جداً، ليس لدي مثلها. شكراً لكما يا فا ولا. يمكننا الحفر بالمجرفة واللعب بها. رائع، هيا بنا لنلعب بها أكثر. تعالوا لنغني ونفرح ونكتشف ونمرح. المجرفة مفيدة، فوائدها عديدة. هي
تساعدنا في الحفر وتساعدنا أيضاً بالضم. لو أردت أن تزرع كل الرمال سوف ترفع، تبني لنا مخبأ جميل يؤنسك أيضاً في الليل. في الغابة أو الحقل، منتزه أو في غابة، في البرد أو في الحر، المجرفة فعالة تطير في الفضاء وتحلق في السماء. المجرفة فيها الحل، تحل مشكلاتي. فيها متعة رائعة، فوائدها مختلفة، تنشر متعة وبهجات، معها تحلو أيامنا. خذها معك إلى الحديقة واحفر فيها لأزهار صغيرة، وامتطيها كالحصان، وانشر الفن في كل مكان، وابني فيها أي قصر، وانثر فيها كل زهر. عد معي 2 3، المجرفة هي السعادة. في الغابة أو الحقل، منتزه أو في غابة، في البرد أو في الحر، المجرفة فعالة تطير في الفضاء وتحلق في السماء. المجرفة فيها الحل، تحل مشكلاتي. أوه لا! أشكركم على الزهرة يا رفاق، إنها رائعة جداً. يسرنا يا مي أن هديتنا أعجبت. والآن ستكبر الزهرة وتصبح أكثر جمالاً. أوه، يبدو أن المفاجأة أعجبتك كثيراً يا مي. سوف أساعدك مجدداً إذن. وجدتها. سأعطيك مضربي يا مي، ويمكنك ربط الزهرة عليه إن انحنت كثيراً. سيساعدك. شكراً يا سول، فكرة مذهلة. وأنا سأساعدك. سأضع مكبر صوت هنا لتستمع أزهارك إلى الموسيقى يا مي. هذا رائع جداً يا دو. وأنا أريد المساعدة. أوه سي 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 ها سي. مرحبا. من الرائع جداً وجود الأصدقاء، دائماً ما يقدمون لنا أفكاراً جديدة ومشوقة. ويعطونك مجرفة أيضاً. هلموا يا أصحاب لنعزف الألحان. المجرفة. الفرشاة. لا وفاء وسي الصغير، أنتم جاهزون؟ أجل جاهزون. تجهزوا، استعدوا، انطلقوا. هيا. بسرعة بسرعة، سنسبق الجميع. توقفوا، وقع حادث. ما الخطب يا مي؟ تحطمت سيارة سي الصغير. هذا محزن. لا يمكنني إصلاحها بسرعة. لا تحزن يا سي الصغير، سنبحث في صندوق الألعاب عن سيارة جديدة لك يا عزيزي. لا شيء. لكن هناك بعض الفرش. أجل. ري ري ري. ري،
اخلعي القبعة الآن. يا دو، هل تريدين إجراء سباق بالقبعات؟ لا يا ري، أريد تنظيف قبعتك لأنها متسخة. عجباً. فهمت قصدك. فكرة رائعة يا سي. يا للعجب، سيارة بشكل فرشاة. أحسنت يا سي. هيا لنلعب بالفرش قليلاً. تعالوا لنغني ونفرح ونكتشف ونمرح. أيها الراكونات، هيا احملوا الفرشاة. تحب الفرش العمل دون أن تكل، تنظف أيضاً وتمسح، نظافة نربح، نحارب أوساخ والغبار. جهز فرشتك ولا تحتار. في بزوغ الصباح ننظف السحاب، هذه الفرشاة لن ترتاح ليزول الضباب. نظف بخفة وسرعة وستعم البهجة. أيها الراكونات، هيا احملوا الفرشاة. الفرش تنتشر على الأرض أو في البحر، إنها مشهورة، هذا ما في الأمر. تنظف كل الأشياء وستشعر بالبهاء. نظفي كل أشيائي ولنفرح يا أصدقائي. أقدم لكم سيارة سي الصغير. مرحبا. انطلق يا سي. وها هو فا بسيارته الصفراء. رو. وها هي لا بسيارتها الموسيقية. أتساءل، سيارة من الأسرع؟ تجهزوا، استعدوا، انطلقوا. هيا بروم بروم بروم. انظروا، تجاوزت سيارة سي الصغير البقية. رائع. فا، يا له من العظام. أسرع. مرحبا. اقتربت سيارة لا من خط النهاية. مذهل. فاز الجميع. كل السيارات سريعة جداً. رائع. سأجرب في المرة القادمة. وأنا أيضاً أريد شاحنة الإطفاء. وأنا أيضاً سأعلق على السباق مثل صول. أريد سيارة بورود. لكن من سيلوح لنا بالوردة؟ سي. يا له من سباق رائع. لقد تبين أن الفرش سيارات مذهلة. لقد كانت هذه فكرة سي الصغير. هلموا يا أصحاب لنعزف الألحان. الفرشاة. المغناطيس. فلنحلق. هكذا. كيف؟
من أين نبدأ؟ أوه رائع. سي. سي. أي أي أوه. ما الذي فعلته؟ أنا آسف يا ري. كيف سنجمعها الآن يا فا؟ لا فكرة لدي. سأساعدك. سي. هب هب سي. حسناً، سأعود حالاً. نحن سنستغرق وقتاً طويلاً هكذا. لا تحزن يا ري، سأجمعها كلها بسرعة. كيف؟ بهذا، إنه مغناطيس. لا تخف يا سي، إن المغناطيس لا يجذب سوى المعادن. أوه. أوه لا لا. هذا مشوق. ويمكننا اللعب به أيضاً. تعالوا لنغني ونفرح ونكتشف ونمرح. يجذب المغناطيس كل شيء هو يراه. يجذب من الحديد أنبوب، يجذب مقلاة حبوب، يجذب من الحديد سيارة تمشي دون حيرة. يجذب لنا مصنعاً، يجذب لنا طياراً، يجذب من الأعماق مرسى وتأتي السفينة. هيا معي نلقي نظرة نجذب ما نتمنى. مغناطيسي يجذب ما يريد، إن كان برادا أو حديد. مغناطيسي أصبح صديقي، يأتي لنا بكل بعيد. له قوة عاجبة، له قدرة غريبة. يجذب دراجة وعجلات، يجذب زينة ونظارات، يجذب ملاعق كثيرة تمشي دون حيرة. يجذب لنا مكنسة، يجذب دبوس شعرنا، يجذب كرة جميلة دون أي حيلة. هيا معي نلقي نظرة نجذب ما نتمنى. مغناطيسي يجذب ما يريد، إن كان برادا أو حديد. مغناطيسي أصبح صديقي، يأتي لنا بكل بعيد. أوه عجباً. رائع. كان ذلك سهلاً. ساعدنا المغناطيس يا فا. وساعدتنا دو أيضاً، شكراً لك. أجل يا سي، لنلعب معا جميعا. هيا. أجل. انتهينا. مرحبا. نجحت الرافعة بشكل رائع يا ري. ما كنت لأنجح لولاكم ولولا المغناطيس أيضاً. كنا متفرقين،
لكن المغناطيس وحدنا. أليس اللعب معا أجمل يا رفاق؟ أجل بالتأكيد. هلموا يا أصحاب لنعزف الألحان. المغناطيس. الخطاف. هدية جميلة. هل ستعجب مي؟ أظن ذلك. سأرتب المكان. سي سي وجدتها. عن ماذا تبحث؟ هناك صندوق صغير يعلى وبداخله خطافات، لكنه اختفى. كنت أريد تعليق مطرقتي على الجدار. سنجد الصندوق يافا. ستساعدك المحققة لا. دو، صول، فقد دفع خطافاته. أرأيتموها يا ترى؟ لم نرها. ري، هل رأيت خطافات فا؟ لا، لم أرها. ماذا سنفعل الآن؟ انظر يا فا. خطاف آخر. أوه لا، ما أجمل العقد التي تضعينه يا مي. إنها خطافاتي. ها هي الخطافات إذن. أغلقت القضية. أحضر لي سي صندوقاً كاملاً منها. سي. لم أعلم أنها لك. تفضل. وأنا لم أعلم أن بالإمكان صنع عقد جميل من الخطافات. ما الذي يمكننا صنعه بالخطافات يا ترى؟ تعالوا لنغني ونفرح ونكتشف ونمرح. من يرفع الرأس دوما ولا يهدأ أبدا، يشبه إشارة الاستفهام كحرف أبجدي، يطارد الأسماك ويمشي على الموج، ويصطاد الجوارب من أعماق البحر. خطافي يعمل دوما لا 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 لا، منقار حد كصقر لا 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 لا، لا تنغر من شكله، مفعوله حق قوي. إن تعلق بشيء لن يفلت أبدا، علق فيه الحقيبة لا تنسى المظلة. قد يبدو لنا كمضرب يسدد الأهداف، مصنوع من فولاذ إنه الخطاف. خطافي يعمل دوما لا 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 لا، منقار حد كصقر لا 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 لا، خطافي فولاذي في الصيد يعينني. خطافي يعمل دوما لا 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 لا، منقار حد كصقر لا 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 لا، لا تنغر من شكله، مفعوله حقا قوي. لا، مي، لقد ضاعت خطافاتي مرة ثانية. أرى أحدها هناك. لا.
توقف وأنزل حمولتك. 1 آخر. 3 كيلوغرامات. وهناك خطاف آخر أيضاً. سي. اللعب بالخطافات ممتع جدا. أوه، لقد تذكرت. انتظريني يا مي. تفضلي يا مي، صنعته لك. جميل جدا، شكرا يافا. وهذه لك. سي. شكرا لك يا سي. آمل ألا يضيع هذا الخطاف مرة ثانية. هلموا يا أصحاب لنعزف الألحان. الخطاف. الغذاء. لا أفهم هذا. ما الذي تقصدينه يا دو؟ هذا هنا وهذه هناك، بدلاً من أن تكون هنا. لقد فهمت الآن. هذه هي رقة الصغير سي. يبدو أنه قد قرر أن يلعب في الاستوديو. علي ترتيب المكان من جديد. سأساعدك يا دو. هذا مذهل. هيمي، علينا إغلاق الصناديق وهكذا سننتهي. أغطية الصناديق مفقودة. هذا مؤسف. أظن أنني أعرف مكانها. مرحى. سي. سي. تحرك واركل. دخلت المرمى. لكن هذا ليس مرمى يا ري، إنه غطاء. إنني أحتاج إلى هذه الأغطية لأعيد ترتيب كل الأغراض. ماذا عن مباراتنا يا دو؟ الأغطية ليست للعب يافا. هذا ما كنت أظنه، لكن تبين لي أنها تصلح للعب. اللعب بالأغطية رائع جداً. تعالوا لنغني ونفرح ونكتشف ونمرح. فوق صندوق ووعاء، فوق علبة وإناء، في كل بيت سوف تجدها. احذر خمن ما هي. نثبت نقلب ثم نلعب، نفتح نغلق ولا نتعب. كل شخص في الأجواء يعلم أنه غطاء. هيا لنفتحها، نحركها ونرفعها. الغطاء كنز ثمين، يدخل حبه في الصميم.
أسفله، هيا خمن ما بداخله، هيا اقترب منه أكثر، من تجربة لن تخسر. لا تستسلم، جرب، افتح، كن شجاعا سوف تفرح. لا يهم ما بالداخل، المهم أن تحاول. هيا لنفتحها، نحركها ونرفعها. الغطاء كنز ثمين، يدخل حبه في الصميم. أوه، إذا بيوسعنا استخدام الغطاء في أمور أخرى. من الممتع اللعب بالأغطية. تحرك، أركل. بماذا سأغطي الصناديق الآن؟ ستعم الفوضى من دونها. سأفكر في حل ما يا دو. وجدتها، لدي الحل. لدي في ورشتي ورق مقوى. سأصنع منه بعض الأغطية. أوه، انتباه، سنضع الغطاء. هذا رائع. والآن سيكون كل شيء مرتباً كما أحبه. صحيح. بفضل الغطاء. هلموا يا أصحاب لنعزف الألحان.